لك لمين بدك تتركني ولا أخوي؟ والله العظيم إذا بصير لك شي دقيقة وحدة أنا ما بعيش بلاك. خلص له أختي، كلنا بدنا نموت، إذا ما اليوم بكرة، بس في عالم بتموت موتا رحيما وعالم بتموت موتة الكلاب. لك معلش، موت موت إذا في شي بيستاهل، بس ما في شي بيستاهل. ليش فاشي بيستاهل ينمات لأجله أكثر من حبي لعفوفة؟ ليك أخوي حبيبي، أنت لك شو تساوي؟ كل هيك ورجع صحتك كويسة ودرس وصير محامي. لا لا لا، ما تصير محامي، صير دكتور، وهيك بتقهرهم كلياتهم. ما بدي أقهر حدا، ما بدي شي من الدنيا، خلاص ما بدي شي. لا أخوي، اشفق على حالي، اشفق على حالي. ما بدي اشفق على حدا، خلاص انت عندك جوزك بكفيكي وبيوفيكي، بس انا ما عندي حدا. عفوفة يا عفوفة، ما في غيرك، you or nobody، يعني بالعربي انت او لا حدا.